مساء الخير عليكم واهلا بكم شباب. النهارده هناخد ريشيو زي ما وعدتكم على الكويتيه. الطيران الكويتي طبعا لغى الرحلات في شهر 12 ورجع عشان بسبب قفل المطار، سوري. رجع فتح المطار في شهر واحد. فالنهارده هنغير تذكره على غير العادي، يعني هو تغيير اوكي بس في كذا بوينت كده. تمام. التذكره دي بالنسبه لنا خلاص راح موعد سفرها والحجز لغيناه وكنسلناه. يعني هو كان مثلا موجود الحجز زي كده مثلا، يعني مثلا إذا كان زي الحي زي كده العميل ده مثلا 6 مش عارف مش عايز يسافر، او مش عارف هيسافر امتى. تمام، هعمل له اكس اي بغض النظر ان الكوتيه اللي هنعمل عليها ريشيو يا اخوانا دي متكنسله من الطيران. دي وليكن اعمل عليها اكس اي خلاص وريسيف اي ار لغيت الحجز. تمام، العميل بعدين عايز يجي يغير، انا ممكن اسيبها له مفتوحه لمده سنه. حاليا الاتحاد لمده سنتين بس لازم اعمل ريشيو تاني، والكوتيه لمده سنتين تبقى التيكت مفتوحه يغير عليها في اي وقت. طبعا حسب الرولز حسب القوانين. انا مثلا لغيت الحجز ده والعميل عايز يغير، جالي بعد تاريخ 10 ولا 20 عايز يغير، انا برضو لغيت. انا لغيت في تاريخ 2، كان سفره امتى؟ كان سفره تاريخ 6. طيب لما اجي اغير انا اسال الطيران بقى انا هغير في تاريخ 10، وانا اي نعم لغيها قبل النو شو بتاعها وكذا، بس اسال الطيران لانه في طيران يقول لك حتى لو لغى التذكره قبل السفر بشهر، طالما راح موعد السفر بتاعه تاخد عليها نو شو. طالما انت لغيت الحيز بتاعك اصلا وحتى لسه ما جاش موعد السفر الاساسي تاخد عليها برضه نو شو. فالافضل مجرد ما اعمل اكس اي. تمام، طبعا انا احتفظ بالتذكره دي بتاعتي الاول، انا احتفظ بالتذكره اعمل تانجو ووتر دادي. تمام، واخد دي كوبي احتفظ بيها. حلو. وبرضه هنا احتفظ بالديتيلز دي عندي. تمام، اخليها فورد. انا زي ما انا مخلي الكويتيه كده فورد عندها اهو، كنت مخليها من بعد ما اتلغى المطار مخليتها فورد عشان اعرف ارجع لها واعرف كان السعر كام الضرايب كذا. هنعرف اوكي نرجع، بس برضه اهو قدامي بحيث لما يجي العميل عايز يغير انا على طول عارف فاكر السعر كام، اشوف السعر الجديد كام بدل ما اقعد احط اف اتش اي وكذا وكذا. بدل ما اطول يعني يبقى العميل على طول ياخد السعر، هعرف في لحظه اجيب له السعر الفرق كام. تمام. حلو، هتصل بالطيران. انا لو لغيت السيجمنت كده بقت اوبن بالنسبه لي التيكت. لما حد يقول لك انا عايز اخلي التيكت اوبن، يصير تخليها اوبن، ينفع تخليها اوبن بس بعد ما تصدرها. لكن في ناس تيجي تقول لك انا عايز تيكت مفتوحه، عايز اروحها من تاريخ كذا لتاريخ كذا بس ممكن اغير فيها، اللي هي التذاكر المرنه دي، تقول روح خدها من الطيران التذاكر دي. طالما قبل الاصدار ما فيش حاجه اسمها تيكت مفتوحه قبل الاصدار بالنسبه لنا الا عن طريق الطيران. بيديها له من تاريخ مثلا 1/1 ل1/3، في خلال ال3 شهور دول تقدر تسافر. زي الفيزا، بياخدها صالحة لمدة 90 يوم، مجرد ما دخوله من تاريخ كذا لتاريخ كذا يقدر يسافر. التذاكر المفتوحة بتكون عن طريق الكويتية المصرية أي طيران، بتكون بالشكل ده. بس احنا بالنسبة للريشيو بتاعنا حاليا انا واخد المكان هنا برضو عشان اخر مكان يا اخوانا، عشان برضو معلش انا بعمل في اكس ار عشان المكان ما يروحش، بنشط الحيز. حلو. فدي كده تذكرة، دي كده تذكرة مفتوحة اهو. العميل كان مسافر تاريخ كام؟ 27 ديسمبر وخلاص اتقفل المطار. اول عميل جه عندي وقال لي اعمل لي التذكره وبين مش عارف اسافر امتى، لغيت له عملت الحيز اكس اي، بس انا خليت التفاصيل عندي ادي السعر بتاعها وادي ده. طيب ايه الخط، ايه المفروض دلوقتي؟ انا مفيش حيز، لو عملت ار تي بالاسم مش هلاقيه مثلا. ار تي انا موجود عندي لان انا قريب لغيته فموجود عندي مثلا. حلو، بس انا الحيز مش هيكون عليه. يعني انا لو عملت ار تي هنا كيو اي ار تي سلاش بي اسمها بوندر بندارو، ده اسمها هي اللي كانت عامل لها الحيزنه. بس ولكن بعد شهر 2 راح من على السيستم اصلا كده. انا ما ينفعش اعمل اي ان 10 جان مثلا واخد تاريخ جديد على مدراس واحط لها، لا كده خلاص طالما انا عملت اكس اي وبتاع هلغي الحيز خالص ده كله. الاسم مش موجود قدامنا والريفرنس مش موجود ورقم الحيز مش موجود، هعمل ايه؟ هرجع بالتيكت نمبر تنجو ترداد سلاش تيكت. لو تفتكروا لما خدناها في لما خدناها في الادفانس ازاي نرجع التيكت، هاخد التيكت نمبر بتاعتي عن طريق التنجوتر دادي. فين التيكت نمبر؟ هنا اهو. لو هو طبعا مكتوب في ورقه عندي مثلا العميل جايب لي التذكره اخده، اكتبه كتابه 229 كذا. هنا هعمل كوبي بيست، هاخد ده. انا طبعا هعمل افيلابيلتي، انا المفروض كاني عملت افيلابيلتي اي ان 10 جان عشان اخد الحيز الجديد 10 جان مدراس سلاش اي كيو. خدت الحيز الجديد هنا مفيش بيبي طبعا عشان الكلاس القديم، طبعا نلاحظ فرق الكلاسات. انا الكلاس القديم كان بيبي هنا فانا خدته على البيبي.
تمام. طبعا البيبي راحت هنا لان انا اخدت اوريدي اخر مكان في البيبي كنت واخده. لو يكن مثلا سيت 1 بيبي 1 حجز عادي خالص، هيقول لي نوت افيلبل طبعا، بس خلاص انا اخدت الحجز اهو. طيب انا باخد ليه حيز جديد؟ ايوه انا عايز لها مكان جديد، او ممكن اعمل البي ان ار بتاعها من الاول. عملت التنجوتر دادي، طب عايز ادخل اسمها، انسى الجواز خالص اللي انا خدت منه الاسم. طالما هعمل التذكره ري ايشيو والحيز ما كان متكنسل ومش موجود، وهرجع التيكت، لانه دلوقتي لو رجعت ريفرنس حتى لما رجعناه هنا ما فيش تيكت نمبر عشان اعمل عليها ري ايشيو. تمام. هو ما فيش حاجه خالص هنا، ما فيش اي ديتيلز غير اسمها بس، سوري، هنا مفيش غير اسمها بس وايميلي وخلاص. تمام. بس خلينا نقول ان احنا ايه، رجعنا اهو. هعمل دي كاني بعمل ار تي بالبوكينج ريفرنس، بس انا مش بعملها ار تي بالبوكينج ريفرنس، بعملها بالتيكت نمبر. حلو. بعمل ايه بقى عشان ادخل اسمها؟ هاخد الاسم ده كوبي بالظبط لحد الدوت، كوبي. هاجي على الحجز بتاعي هنا، هعمل حجز عادي خالص، بس المهم الاسم اخده من التيكت نمبر، اخده بعد ما اعمل هنا، ما اكتبهوش تاني من جديد، اخد نفس الاسم بالظبط ده، نيم 1 كوبي بيست. تمام. اي بي مثلا اي اس اتش 24566 مثلا، فادي. تمام. هضيف رقم العميل او اس كي يو باكس سي تي سي. هاخد رقم العميل برضه، انا محفوظ هنا رقم العميل عندي هنا اهو، او خلينا بالاي بي ان افضل. خلينا بالاي بي ان عشان الكويتيه ليهم شروط معينه في اتخاذ الاسم، وهناخدها ان شاء الله. اي بي ان مايك. تمام. دخلت رقم العميل. تمام. طيب ايه تاني عندي؟ كي اوكي، عندي الاف اكس بي. لا خلينا في الاف اكس بي دلوقتي. طيب انا عندي رقم التيكت القديم، وانا هعمل ريشيو. انا لو خدت ده كده ريسيف ايه، لو عملت اف اكس بي كده، طب جاي لي سعر 101. طب ما انا كده سعر جديد صح، ومع انه هي نفس السعر، ايوه اي نعم، بس انا لما اجي اعمل اصدر كاني بصدر تذكره جديده، بس انا عايز اعمل ريشيو للقديمه عشان ما يدفعنيش ال 101 جديده. لا انا هدفع بس لو ما فيش فرق سعر، لو في بينالتي، لو ما فيش بينالتي. هدخل التيكت نمبر على الحيز الجديد ده ازاي؟ بحاجه اسمها اف اتش اي، فازر هاني ايزي، واعمل التيكت نمبر كوبي، كوبي بيست برضو للتيكت نمبر. فين التيكت نمبر هنا؟ هو لما تكنسل الحيز على فكره كان جايب لي اهو اف اتش بي اي باكس 229، يعني حتى جايبها لي بالاف اتش اي لانه لغى الحيز بتاعها اللي كان هنا، اللي كان موجود بتاريخ الاصدار ورقم التذكره وكذا، لغاه وعملوا لي بالاف اتش اي. فانا لازم لما اجي اصدر حيز انا لغيه او اتلغى من الطيران او ايا كان وليه فتره ومش موجود البي ان ار على السيستم بتاعتي بالتيكت نمبر بتاعتي بالديتيلز حتى بالسيجمنت، لا يبقى ندخل بالاف اتش اي. حلو. هعمل ريسيف اي ار كده، انا عملت بوكينج عادي. بس لما اعمل تانجو ووتر دادي دلوقتي هيظهر لي ايه؟ تيكت نمبر القديمه. شايفين لما صعرت هنا؟ لما صعرت هنا مفيش حاجه ظهرت، ولو عملت تانجو ووتر دادي مش هتظهر حاجه لانه لازم احط التيكت نمبر بتاعها. تمام. هنا لما حطيت التيكت نمبر بالاف اتش اي ظهر عليها، ظهر عليها 2295 كذا كذا، ده التيكت نمبر بتاعي. حلو. ديت اوف ايشيو 2 ديسمبر. شايفين 2 ديسمبر؟ احنا اهو عملنا الحجز النهارده اهو، يعني اهو فين الحجز؟ فين الحجز؟ اهو قبل ما نقفله مفيش تاريخ مفيش حاجه، بس مجرد ما قفلناه. سوري 2 جان، لا سوري سوري، هنا 2 جان اهو، مجرد ما قفلنا الحجز اداني 2 جان. بس هنا لما عملت جوتر ده عشان التيكت نمبر هنا اداني ديت اوف ايشيو 2 ديسمبر. حلو. طيب حلو. دلوقتي ايه المفروض نعمله؟ احنا خدنا ده. طيب ايه تاني؟ اداني كود الطيران. تمام. هنا اذا ملغيه من الطيران بيديني كود، طبعا دي حصل عليها ظروف والمطار قفل فالكويتيه لغتها. تمام. مش بايد الكويتيه ولا بايدينا، المطار قفل خالص. تمام. عرفنا طبعا ازاي نرجع الحجز. طيب
احط الكود اللي اداهوني ازاي؟ انا جاي لي ايميل، اصلا لازم يجي لك ايميل رسمي او حاجه رسميه من الكويتيه من الطيران اللي هيتعمل عليه. سيبكم من ده كله. تيكت بي ريشود هنا valid for 2 years from the date of issue، اهو مفتوحه لمده سنتين. بس خلينا نقول هنا partly utilized tickets may be reissued and rerouting on KU flight only in the same RPD. same RPD اللي هو regular fare، اللي هو الكلاس نفسه او السعر نفسه. 100 دينار يبقى 100 دينار، 1000 جنيه يبقى 1000 جنيه. as booking in ticket waiving reissue، يعني معفي من الريشيو، من الريبوكينج والريروت فيز، يعني هو هيتعفي من الفيز. بس هنا قال لي fair difference، fair difference if any must be collected، يعني بيقول لي لو في فرق في السعر لازم تجمعه. لذلك العميل كان عايز 6 7، لقيت فيها فرق في السعر فاخترت له تاريخ 10 ما كانش فيها فرق في السعر. تمام. if refund requested please apply KAC refund procedures، يعني KAC دي الاختصار الكويتي، الكود بتاع الكويتية الثلاث حروف اللي قلنا قبل كده، الثلاث ارقام، سوري الثلاث حروف. تمام. اللي هنا اي ام دي ايشيو سيت مش عارف إيه، ده مش عايزينه. بس الكود بتاعي اللي انا هحطه ايه هنا؟ كود RH36 to be annotated in ticket for reissue، يعني عشان احط الملاحظه دي في الريشيو احطها بكود. طيب لو كود زي كده انا هحطه ازاي على السيستم عندي؟ ما هو كل حاجه وليها انتري. الكود بتاعها اف تي، تمام، ديسبلاي، واخد الكود ده، اخد الكود اللي هو روجر هاني 36، يفضل كابيتال زي ما هو روجر هاني 36، روجر هاني 36. حلو. واعمل ريسيف واي ار. بس كده. ابدا في الريشيو بتاعي تي تي اي سلاش اول. هنبدا اهو في الريشيو، بندخل على الريشيو اللي كنا نعمله تي تي اي سلاش اول. تمام. تمام. اف تي ديسبلاي روجر هاني 36، احنا حطيناها الاف تي اهي. تي تي دي ديليت تي اس تي ديليتد. هعمل ايه؟ هعمل اف اكس بي. طيب هنا طبعا السعر هو نعمل تانجو ووتر داتي. هنلاقي السعر القديم على التذكرة القديمة اهي 101. هنا لما عملنا اف اكس بي من غير تيكت نمبر، لان انا جايب تاريخ جديد 101 750 نفس الفكرة. طيب نعمل ايه تاني؟ اللي بعده اف اكس بي تي تي كي سلاش اكستشينج، تي تي كي سلاش اكستشينج. تمام. اتغير الماسك معايا. طيب نوت فاليد افتر تي تي كي سلاش فيكتور اكس راي اس راي، تي تي كي سلاش فيكتور اكس راي اكس راي. دي تاريخ 10 يناير 10 جان. انتر. لسه ما زالت زيرو الماسك بتاعي. هنحط اف بي او سلاش سي سي فورم اوف بيمنت، طبعا اف بي او سلاش سي سي. طبعا انا مش هدفع جديد مش هحط الجديد كام. حلو. تانجو اوردر دادي سلاش ليما 10. نشوف ليما ده قلنا الاف اي اليمنت قبل كده التيكت نمبر، فدي طبعا محطوطه بالاف اي، هتبقى دي مكانها تانجو ووتر دادي سلاش ليما 8. بعدين الاف او ديسبلاي 8 دي، الاف او ديسبلاي، الاف او ديسبلاي ليما نمبر 8 جت لي دي. دي بقى ده احنا كنا نقف عند الحته دي وما نكملش، احنا هنكمل وهنصدر للاخر. هنعمل انتر. هنشوف نلاحظ ايه اللي جت هنا اهو. جه السطر سوري، احنا كنا بنكمل السطر ده بس ما كناش بنصدر. ده اهو التيكت نمبر اللي عملناه. تمام. ده الاف او اليمنت بتاعنا. ايه اللي بعده؟ ريسيف اي ار. خلاص كده التيكت ريسيف اي ار. تمام. عايز اتاكد انه الريش بتاعي صح. انا عايز اتاكد. هعمل ايه؟ تي تي بي سلاش تي كي تي. هنا اقول لي اول باسنجر سيجمنتس اوريدي تيكتنج. ليه بقى؟ انا لو عملت تي تي بي سلاش ار تي هيقول لي نفس الفكره. ليه؟ لانه اتصدر قبل كده باسم، بنفس الاسم وبنفس التذكره القديمه بالباسنجر ده. حلو. باسم الباسنجر ده في تيكت قبل كده متصدره، وانت حاطط لي الرقم التيكت بتاعه كمان. انت بتحط لي رقم التيكت بتاعه. بس انا عايزك تصدر بايه؟ تانجو كوين تانجو، تانجو كوين تانجو. تمام. هنا تي تي بي سلاش تي اللي هو التي اس تي نمبر 2.
هصدر بنمبر 2، لان انا لما بعمل اصلا اف اكس بي تي تي بي سلاش ار تي، هقول لكم ليه ما بيرضاش. لما اعمل تي تي بي سلاش ار تي، انا كده بعمل اصدار بس الايه الكوبون الاولاني. هو اي سيستم بياخد اول حاجه عنده، بياخد اول حاجه الاوردر ده بيديه، الريكوست ده الانتر ده بيديه تي تي بي على التي اس تي 1 اللي هو التيكت الاولانيه. لكن انا عندي التي اس تي الحالي، تمام، الماسك الحالي رقم 2، فرقم 2 مش متصدر. فلما اجي اعمل ري ايشيو، دي ملحوظه برضو تاخدوها، لما اجي اعمل ري ايشيو على التيكت ما بصدرش خلاص كده، ما بصدرش بالتي تي بي ار تي وبس، بعمل تانجو كوين تانجو سلاش تانجو 2. تمام كده هيصدر معانا التيكت ان شاء الله من غير اي ولا اي مشكله ان شاء الله. تمام يا شباب، كده ان شاء الله تتصدر معانا التذكره من غير اي مشاكل. هنا لو عملت تي بي سلاش تي 1، سوري، اعمل تي كيو تي الاول، اوكي، بعد كده تي تي بي سلاش تانجو 2. طبعا انتوا شايفين كله زيرو هنا، انا ما فيش ديفرنس فير عندي. والكود اللي حطيته ده عشان ما ادفعش البنالتي، عشان نبقى فاهمين مع بعض، الكود اللي حطيناه ده الاف تي، تمام، الكود اللي اديتهوني الكويتيه عشان اعمل ريشيو بدون بنالتي. لو عندي بنالتي بحطها، بعمل طبعا مع بنالتي، بس دي وزود بنالتي، بس دي السبب. فهو لما قلت، فاكرين لما قلت لكم اللي بتكون مش بنالتي بيكون سبب من الطيران نفسه. مفيش حاجه اسمها تذكره بدون ريشيو فري اوف تشينج 1% 2% طيران بيعمل كده. اهو ده بالكود ده انا عملت التيكت، بس قال لي لو في ديفرنس فير خده. انا ما لقيتش ال 101 دينار 750 فلس هي سعر التذكره الجديده، فما فيش فرق في السعر، تمام، فمش لازم اخده. ف ف فما فيش فرق في السعر، مش هاخده. حلو. فبالشكل ده كده تصدر، كده هنصدر التيكت مع زيرو بيناليتي وكذا. عايز اتاكد طيب من الدنيا بتاعتي، هعمل ار اتش، تمام. هنا اراجع الريشيو بتاعي، اراجع اشوف ايه اللي عملته، تمام، واحده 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 لحد ما هتوصلوا للصح والغلط فين. بس كده مش محتاج، لانه لو في غلط، يعني انا لو في، يعني خليني مثلا اعمل اكس اي 11، تمام، وعملت تي تي بي سلاش ار تي، تمام، نيد ريسيف فروم، لازم اسيف. فالحاجه اللي ناقصه هيديها، هيقول لي عليها. فنيجي نصدر تي كيو تي، نصدر خلاص كده تانجو كوين تانجو عشان اشوف الماسك الجديد رقم كام. اهو الماسك الجديد بزيرو، تمام، والتاريخ اكد على التاريخ تاني، كويت 1 3 4 3 رقم الرحله، بيبي كلاس، الفير بيس بتاعي على البيبي، الكلاس بتاع البيبي 10 يناير الساعه 3:45 الاقلاع، وده الكود بتاعي، تمام. هنا 10 يناير قطعتين، ده اللي هو نوت فاليد افتر، وده الفير بتاع 91 دينار، ودي الضرايب بتاعته، والبنالتي بتاعت جراند توتال اللي مطلوب مني. جراند توتال ده طبعا المطلوب ادفعه زيرو. يبقى كده احنا تمام. اعمل تي تي بي سلاش تانجو، ده التي اس تي نمبر، ده نمبر رقم 2 تانجو 2، تيكت ان هايبيتيتد اس اس ار دوكس ميسنج فور باسنجر 1. شوفوا، برغم ان عملنا كل الخطوات، ايه اللي ناقص؟ انا سايبها للاخر خالص، تمام. الكويتيه طبعا كلنا عارفين اكيد، وكلنا اللي صدر على الكويتيه ما بتصدرش الا بمعلومات الجواز، من غير معلومات الجواز ما بتصدرش. حلو. حتى في الريشيو لازم تحط معلومات الجواز. لو انت البي ان ار دي قديمه عندك، لو البي ان ار دي قديمه عندك وموجود عليها اللاين بتاع الاس ار دوكس، مش محتاج تحطها تاني. بس احنا طبعا عشان ده متكنسل و... وعملنا حيز جديد خالص، فلازم نحط الاتش ار. طبعا انا ما عنديش الجواز بتاعها، اتش ار دوكس كي يو اتش كي 1 هايفن بي. طبعا المعلومات هنا انا برضو كويس ان انا حفظتها، بدل ما ازعج العميل واقول له كل شويه ابعت لي واعمل لي، انا حافظها هنا طبعا، تمام. هنا رقم الجواز، رقم الجواز اخده كوبي. حلو. طبعا احنا عارفين نحطه ازاي. طبعا اول حاجه كي دبليو تي دي مكان الاصدار الجواز، بعد كده رقم الجواز، بعد كده الناشوناليتي اي ان دي،
تمام. بعد رقم الجواز، بعد كده تاريخ انتهاء الجواز. حلو. هايفن طبعا بيظهر سلاش في البتاع ده. بعد كده ميل اور فيميل. بعد كده 10 ابريل 26 ده تاريخ ميلادها. تمام. هايفن برضو. دي معلومات العميلة اللي هي سيرفيس دوكس. هاخد الاسم كوبي من هنا عادي او من هناك مش مشكلة، وهعمل بيست. وبرضه عشان انا المفروض اتاكد من الاسم على فكره برضه، مع ان انا واخده، بس برضه انا هتاكد من الاسم تاني برضه اهو اللي كان في القديم. خلينا نعمل كده اوكي. حلو. احط الاسم ده كوبي هنا، بيست هنا. BANDARU ده زيت التاكيد مش اكتر، لانه مستحيل انت تكون واخده كوبي من التيكت ويطلع غلط الاسم، الا لو كاتبه غلط اصلا واخده من الجواز غلط من الاول، يبقى الاسم انت اللي عامل بيه التذكره اصلا غلط من الاول. سيفاكانتا. SIVAKA. SIVKANTA. تمام الاسم صح. عملنا ريسيف وي ار يا شباب. نتكل على الله على طول، مش لازم اشوف التي اس تي، انا شفته TTB/تانجو 2. التذكرة اتصدرت، طلع لنا رقم جديد. طبعا هي خلاص عشان ما عملناش ار تي هتروح الحيز، بس نفتح تاني كده نقدر نعمل ار تي بالريفرنس نمبر بالفاميلي نيم، لانه ده موجود وده موجود عليها حجز. من غير سلاش طبعا، سوري. حلو. طبع الايجنت كومنت طبعا هنا برينتر، لو شايفين بتلاحظوا انه بيطبع الايجنت كومنت على طول. البرينتر بتكون متفعل على عندك على طول. هنا يا حضرات التيكت نمبر بتاعي، ودي اول مره تشوفوا تذكره متصدره معمول عليها ريشيو متصدره من جاهزه كله. هنا لو عملنا تانجو ووتر دادي هيظهر لي تيكت نمبر نو اي دي سي. هنا انا عامل التيكت نمبر بتاعتي هنا اهي الجديده دي. ديت اوف ايشيو 2 جان، النهارده تاريخ 2/1/2021. تمام. هنا نو اي دي سي، ما فيش اي اضافات، نو اديشن تشارج. اوكي، او نو اديشن كوليكشن. حلو. هنا التذكره بتاعتي بصوا كل حاجه زي ما هي، نفس التيكت الاصليه العاديه اللي بس لغيت السيجمنت القديم، او لو مش موجود خلاص عملت تيكت نمبر جديد، سيجمنت جديد. هنا اف اي دي ظهرت. كل اللي زايد على الحيز القديم هتلاقيه الاف او، الفورم اولد اللي هو الفيلد اولد، او الاف اولد اللي هو التيكت نمبر القديمه بتاعتك. تمام. معمول لها اكستشينج هنا. يعني عارفين انتوا لو فتحتوا، انت ممكن تفتح التذكره دي، عارفين ممكن نفتحها عادي، بس هتلاقي الستيتس بتاعها ايه؟ سلاش تيكيتي. شوفوا بقى هيقول لكم اكستشينج خلاص اتغيرت. شوفوا هنا لما فتحناها كانت ايه؟ كانت اوبن. هنا انا كنت فاتح 2 اريا عشان ما حدش يتخض بس، ها. دي كانت اوبن اهي. التذكره اهي بتاعتنا اهو، التذكره اللي كنت واخدها كوبي اهو 27. تمام. هنا 27 اهو. تمام. دي كانت 2 ديسمبر. هنا لما فتحتها تاني اداني اي، يعني اكستشينج. ده الستيتو بتاع التيكت مش بتاع البوكينج، مش الاتش كي والاتش ان والاكس اي والاتش ال والكلام ده، لا ده الستيتو بتاع التيكت نفسها. اذا كانت اكستشينج تم التغيير عليها، اكستشينج يعني تغيير برضو على فكره. تمام. اذا اوبن لسه مفتوحه، ايربورت انها في المطار، سسبند ان هي راح المطار او ما راحش اصلا وجا عليها نشوب بمعنى اصح. تمام. دي التيكت نمبر بتاعتي. تمام. هنا النوت بتاعتي طبعا عشان حاطط الاف تي نوت، حاطط بيجت بنوت اهي. نصيحه في الاف تي لما يكون عندك كود او عندك نوت او عندك ريشيو هيتغير على طيران، لازم تحط قبل ما تعمل تي تي بي تكون حاطط الكود بتاعك. لو انا طبعت عملت برنت تي تي بي سلاش تي 1 ولا 2 تي 2 وحطيت الاف تي دي، ملهوش اي 30 لازمه. ملهاش اي 30 لازمه، لانها لازم تظهر في البي اس بي وقت ما انا بعمل ريشيو. فانا اعمل الاف اكس بي بتاعتي واعمل احطها على طول عليه. تمام. هنا كل حاجه زي القديم بالظبط، ما عدا التاريخ متغير. تمام. هنا الاف اي طبعا تذكره جديده، بس باينه بزيرو مش بالمبلغ كامل. زيرو زيرو طبعا اللي عملت عليه ريشيو اهو. تمام. زيرو كويتي دينار 2 يناير، وده باقي التفاصيل بتاعت الايتا نمبر بتاعنا والاوفيس اي دي وكده. هنا دي العاديه خالص، الاف بي والاف اي والاف ام العادي. اف ام زيرو حطيتها زيرو عادي كانه حيز عادي، بس دي زادت اف او
ورقم التيكت ومعمول عليها اي 1 اكستشينج لاول مره. تمام. هنا سوري فين، اف بي او سلاش سي سي. انا عملت الاف بي سي سي، الاف بي اولد سي سي. انا يعني اللي هو دي اللي اتغيرت برضو، كانت اف بي كريدت كارد ورقم الكريدت كارد بتاع الشركه بتاعنا عندنا هنا. لكن دلوقتي مش محتاج اصلا ادخل له، اقول له التيكت نمبر لانه مش هدفع حاجه، فبس اف بي او سلاش سي سي ايزي بي ايزي بيتر. انا دفعت عن طريق الايزي بي يعني. اوكي. وهنا اف تي، ده الكود اللي احنا حاطينه. وكده تمام خالص. هبعت التذكرة للاي اي بي سلاش اي ام ال سلاش فادي مثلا ايوب @gmail.com مثلا. هيتبعت التذكرة ليا لايميلي. تمام. كده اتبعتت عشان اطبعها، واطبعها للعميل واديها له واكتبها له واكتب له التفاصيل بالموعد الجديد. سهلة جدا. احنا طولنا بس عشان الشرح. سهلة جدا يا اخوانا. كل الفرق بينها وبين الايشيو اللي هو نو اي دي سي، اي نعم، بس الحيز موجود. اولا الحيز ده ممكن عميل يجي لك قبل السفر زي ما قلنا، يقول لك انا والله مش عارف اسافر امتى، الغي لي الحيز. طب يا فندم لو هتلغي مثلا ده حرام، لو انت لغيتها تخسر مثلا بالمصري مثلا 2000 جنيه. لكن انت لو خليتها تغير فيها ب 300 400 جنيه مع فرق السعر ممكن ما تدفعش 1000 جنيه. تنصح بقى العميل بتاعك انت مثلا. طب ماشي يا فندم، اوكي خلص خليها لي. يعني ينفع اخليها واغير في اي وقت تاني؟ خلاص انا مش عارف امتى ما اجي لك نبقى نغير. بس في الحاله دي هو تاريخ سفره زي ما كان مثلا تاريخ 27 ديسمبر، انت مغيرها لغيها من تاريخ 1 ديسمبر قبلها ب 20 يوم، يعني لسه ما دخلتش في النو شو. بس هو جالك تاريخ 5 1 10 1 عايز يغير، تتصل بالطيران تقول له اخد على العميل نو شو ولا ما اخدش، او الرسوم اللي اخدها على العميل ايه. وملحوظه، مفيش تيكت هتلغيه تعمل له اكس اي للحيز. يعني انا لو عملت اكس اي للحيز ده عايز اعمل ري ايشيو، مفيش حاجه معناها، مفيش حاجه اسمها ان انا لغيت الحجز قبل موعد السفر. عشان انا شفت واحد من كام يوم على الصفحه بصراحه، على على الجروب موظفين الحيز. تمام. بيقول لا طالما لغيت الحيز قبلها لما تيجي تغير ما مش هتاخد عليك رسوم. مفيش حاجه اسمها كده. انا لاغي الحيز عشان اغير، وطالما انا اللي نويت اغير بياخد بنالتي عليا زي كأن الحيز موجود بالظبط. مش معنى ان عملت اكس اي قبل السفر يبقى كده اخده في اي يوم، لا دي حاجه اسمها ريفاليديت. فلازم اخد الابروف من الطيران الاول ان انا اعمل الحاجه دي. تمام. فما فيش تيكت هتعملها اكس اي انك تسيبها مفتوحه الا وتاخد عليها. ده ممكن كمان تاخد عليها غرامه. ده ممكن كمان تدفعك النشوه معاها. لان الطيران زي الكويتيه ده يقول لك لو لغيت الحجز قبلها ب6 شهور، مش هقول لك بيوم، ده ب6 شهور، بشهر 2 3. تمام. وعايز تغير بس جيت بعد تغيير الموعد بتاع الرحله بتاع العميل عايز يغير، كده لا لازم تاخد عليه النو شو، ما تاخدش النورمال ريشيو. فاهمين؟ فلازم نخلي بالنا من الحته دي. وطبعا عرفنا هنرجع الحيز بالتانج ووتر دادي، وبعد ما نفتح بالتانج ووتر دادي التيكت نمبر ناخد الاسم العميل كوبي، وهناخد السيجمنت جديده خالص بالافيلابيلتي عادي، وان ام واحد ندخل اللي اخدناه كوبي فيها. تمام. بعد كده تيجي اوكي اف اكس بي ريسيف اي ار كاني بعمل حيز عادي. بس بعدين هدخل التيكت نمبر عن طريق الاف اتش اي والتيكت نمبر كذا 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 كذا. تمام. حلو. ايه تاني؟ بس لو عندي كود زي ده الاف تي ديسبلاي، في غير الاندورسمنت حاجه تاني بتكون الاندورسمنت بوكس. الاثيوبيه معظم كل الكواد بتاعتها بحطها في الاندورسمنت بوكس. هنا الاف تي ديسبلاي احط اي كود من دهون الطيران عشان اغير فري وما يحسبش عليا ديبت بعدين. ابين له ان انا ده كان في سبب ان انا بغيرها من غير رسوم. تمام. بعد كده نعمل ناخد بالنا من الاف تي دي، لازم تدخل قبل ما اطبع التذكره، ويفضل بعد ما اعمل اف اكس بي قبل ما ابدا في الريشيو خالص. وبعد كده النورمال ريشيو بتاعنا عادي خالص جدا جدا. وشكرا ليكم واتمنى اكون افدتكم. وانا النهارده سريع على فكره، معلش يعني ضغط شويه بس عشان الحق انجز في اللي انا اشرح. فانا النهارده سريع شويه، اي نعم معلش سامحوني. عشان بس والله ضغط يعني. انا دي ما عايز اعملها من امبارح اصلا مش من النهارده، بس انا قلت للعميل معلش هسلمها لك بكره، بس ايه عشان برضه اعمل لكم الفيديو. تمام.
واتمنى لو في اي سؤال، لو في اي حاجه، تحت امركم اكتبوا له في الكومنتات، ايميل الصفحه عندكم، ايميل القناه عندكم، واشوف وشكم بخير ان شاء الله. مع الف سلامه يا شباب.